ويوبا hello حبايبي الكرام، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام. شفتكم مقطع جديد. اكيد منكم داخل كثير ليعرف شو السبب اللي انا بلشت يعني انه احب Free Fire اكثر واكثر يا اساطير. مثل ما بتعرفوا يا حبايبنا الكرام، التعاونات اللي عملت يعني من يعني اول تعاون مشابه اللي هو ال Attack on Titan معلم حبيبي والله، واللي بعده هو ال Street Fighter حبيبي والله كمان، واللي بعده ال One Punch Man، ولا تنسوا كمان اخر واحد اللي هو يعني مو اخر واحد، لا يعني اللي بنعرفه كلياتنا وبنحب له كلياتنا شباب، اللي هو La Casa de Papel يا ستير. so خلينا نشيل هدول كلياتهم معلم، خلينا نشوف كلياتهم معلم. يعني انا هذا يعني بعد التعاونات كلياتهم شباب، يعني انا ما اقدر، لازم ويعني يا اخي ما اعرف شو بدي اقول حبيبي والله. واخر تعاون الشباب اللي مثل ما انتم شايفين امامي معلم من Assassin's Creed شباب. طبعا كثير منكم بيعرف انه شوف شوف كثير منكم يعني كثير منكم يعني منكم بيعرف وراح يتفهمني ويفهم شعوري شباب لما نشوف Assassin's Creed مع لعبتنا المفضلة Free Fire. okay شباب، اليوم نفس الوقت شباب نزل معنا skin معلم حبيبي والله. طبعا هذا اول skin نزلناه معلم، خلينا ندخل على اللعبة نشوف. طبعا بعد هال sniper والناس الصحراء وال skin Assassin's Creed معلم نزل شيء ثاني، وبعد هذا الشيء طبعا هدول بنعرف الاشياء شباب، هدول بتعرفوهم كلياتكم، ال Alp skin البنت وكثير من الجوائز الموجودة هون. اليوم كملت حبايبنا بهذا الحدث يا اساطير. طبعا شايفين معي كيف شباب هون عندنا طول بالك. okay شباب، ندخل على الحدث اول شيء لنفرجيكم شباب. طبعا هون شباب لازم نختار الاشياء اللازمة. تمام okay معلم، شو هذا؟ ليش هون معلم لازم نعمل confirm لنحصل على الجوائز؟ طول بالك نعمل هيك. okay شباب نجي لهون، لازم نختار الجائزة المطلوبة وبعدين نجي لهون نعمل pre-select. okay شباب الان شباب يعني معلم يا اخي يعني شباب يعني هون اول شيء على اليسار اللي هو هي معلم، هي السلاح السري شباب تبع ال assassin حبيبي والله. عندنا كاتانا جديدة هون كمان، وفي كاتانا يا شباب ثانية الصراحة يعني شكلها كثير كثير حلو شباب، حابب افرجيكم اياها كمان بنفس الوقت. okay ورح ناخذ حقيبة النسر معلم، حقيبة النسر ولا الصقر ولا ما بعرف شو. anyway شباب جمعنا اربع اشياء شباب، خلينا نعمل confirm ونختار نشوف شباب حظنا كيف رح يكون يا جميل. okay معلم يلا يا اساطير، اول لفه شباب نعمل اول spin. okay نعمل confirm لنشوف حظنا يا شباب، هل يا ترى حنشوف قول لي من اول لفه؟ لا لا يا لا شباب، شفتوا ليش؟ شفتوا ليش شباب ما رضيتش اقول لكم هذا الشيء؟ شفتوا يا اخي يا اخي مو طبيعي معلم اليوم. okay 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 يعني مو معقول حصلت على لا لا انا بدي. okay طب خلينا نكمل شباب، خلينا نكمل شباب، خلينا نكمل معلم. اي بيض. okay معلم نعمل spin ثاني. لا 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 معلم، ترى معلم حبيبي والله ترى في شيء ما بيصير هون معلم اليوم صار مع أوه لا يا اخي فكنا من دول معلم، نحن بدنا نجيب الاشياء الباقية معلم. شيل شيل يا اخي، شيل يا اخي، خلص اعطوني اول وحده. لا يا خلص ولو من اول لفه شباب معقولة حصلت على السلاح السري تبع assassin. oh my God man. okay الشنطة شباب رح نجرب الشنطة كمان حبايبنا، ونكمل شباب ونكمل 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 تكمله السكنات تبع ال assassin معلم. يعني زبطنا اللبسه، صعدنا عنا ال sniper، عنا النسر الصحراء، ولا شاب باقي القبضة معلم. هي القبضة هي معلم، هي باللوز. okay نكمل معلم. اوه يلا يلا يا جميل. okay يا اخي شوف معلم خلاص اول وحده معلم، يعني خلاص على القليلة اول وحده اعطوني اياها باول لفه. okay معلم خلاص باللوز. هاي ناخذ هون نشوف نحصل على الكاتانا ولا شو. oh my God هي الكاتانا شباب اللي حبيت يعني كثير، لازم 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 تشوفوها شباب، لانه شفتها معلم بغير server فرجيكم اياها. okay نلف نكمل لفه معلم. طبعا الحظ حبيبي والله بلش يصير بيض. اول وحده معلم اعطوني اياها من اول لفه، بس يعني okay خلينا نعمل skip. okay ليش عم بيعطي please wait معلم؟ ليش يعطينا please wait هيك معلم؟ okay كمل. ليش يعطينا please wait معلم؟ يا اخي يا اخي انا بعرف خلاص الحظ بلش معلم، اول حظ ابتسم لي من اول لفه وخلص. okay معلم okay الان شباب خلينا نتفرج يا اخي sniper ونسر الله. لا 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 شباب هلا اكتملت معلم، اكتملت يا اساطير. خلينا ندخل على ال weapon. okay وندخل نشوف شكل القبضة شباب البلوز. هات نجي على القبضة شباب، على القبضة. طبعا هون في السيف هذا شوف اللي بيعجبني كثير، بس ولكن هذا السيف معلم شيء بلوز شباب. خلينا نجي هون نشوفه شباب باللوبي كيف شكله راح يكون. يا اخي هذا السيف شباب حسسني ب The Witcher، اقسم بالله شباب اللي بيعرف The Witcher راح يفهمني. okay okay نجي لهون شباب. طبعا شباب في كثير يعني التعاملات الاخرى شباب ما يعني ما قدرت يعني مو قدرت يعني نسيت اقول لكم ان هي واحد من اكثر التعاونات اللي هي كريستيانو معلم حبيبي والله، بس شوي ما بعرف خربوه كريستيانو. anyway معلم خلينا ندخل لهون نشوف. طبعا هون كان في اثنين كاتانا تمام، الثانية هي هي. oh nice snow down اولي يا boy. okay معلم اهم شيء شباب، اهم شيء يا اساطير اللي هي هي. هات لنشوف. wow قول لي. اسمعوا لي هالصوت معلم، اشي باللود. لا والله شباب الان كملت، الان كملت شباب، الان كملت معلم، كملت كملت الان كملت شباب. يعني خلص معلم، زبطنا وضعنا على الاخير. لا لا لازم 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 نشوفها باللوبي معلم، ما يمشي الحال. السيف حلو باللوبي بس، ولكن يعني لازم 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 نشوفها باللوبي. طولوا بالكم، نجي لهون، نجي لهون، ناخذ هاي، نعمل show in lobby معلم. لازم ندخل الان نكمل اللبس، اللبسه تبعيتنا وكله مع بعضه. يا سلام عليك يا جميل حبايبنا، شوفوا معي كيف، شوفوا معي كيف شباب اوه لا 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 لا، يا سلام يا سلام يا اساطير. بس طولوا بالكم شباب، لازم ندخل جربة شباب، لازم ندخل جربة، لازم نحط clap على ما راح يمشي الحال. لازم نحط clap، ما راح تتفاعل باللوز. هلا طب خلينا ندخل على ال character، نيجي نحط clap معلم. وين clap؟ احلى ناس، احلى ناس clap شباب. ندخل نجربها هي نشوف يعني هيك يعني التحركات والاصوات كيف راح يكونوا. okay تعال هون يا جميل، يلا روح روح ندخل شباب، ندخل ندخل معلم، نشويهم شوي يا اخي، نشويهم شوي يا زلمة. بلا سلاح بلا شيء معلم، ما يلزم لا سلاح ولا بطيخ. تعال هون، تعال هون، تعال. وينكم وينكم يا نبات؟ وينكم يا نبات بالصبح؟ تعالوا هون، تعالوا خلينا نجرب هذا معلم. لا لا شباب، هلا شوفوا اكتملت الامر، اللبسة الاساسية وباقي طبعا شباب، باقي لبسه واحدة شباب هي يعني الاخيرة. يعني قول لي حبيبي، طول بالك والله لازم يحطونا الثلج يا شباب كمان. شو عم يعمل هذا معلم؟ ايش فيه هذا؟ معلم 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 معلم، تعال هون، تعال تعال هون، معك sniper. ابلع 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 ابلع. wow يا اخي يا اخي خلوني يا زلمة، خلوني اكمل وضعي يا اخي. ليش تخرب علي يا اخي؟ ليش تخرب علي يا اخي؟ ليش تخرب علي؟ ليش تخرب علي؟ تعال هون، تعال تعال. لا لا انت من الاصدقاء، انت اساسا انت لا نحن اصحاب، لا ما يمشي الحال. okay خلينا نجرب هذا معلم شغالة باللوز. قول لي قتلوه. wow لا لا نحن الرفاق لازم يجب علينا ان ندافع عن بعض. تعالوا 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 يا اخي، ما يموت هذا يا اخي، ما يموت هذا يا اخي، هذا ما يموت هذا. تعالوا لا يلا على اللوبي، ولا على اللوبي يا جميل، يلا ابلع. وين صديقتنا؟ لا هذا صاحبنا هذا معلم. hi boy. اوه شغالة شغالة. لا شو احنا اصحاب، احنا اصحاب، احنا ما لازم نغدر بعضنا. هاي الله يخرب بيت سنته، خرب بيت سنته. نعم تعال. hi boy، hi boy. what؟ كيف قدمني هذا يا شباب؟ يا اخي يا اخي شو عم بيصير هون بالتدريب؟ ابلع. اوه شباب لازم نعمل نفس الحركة معلم، لازم نعمل حركة التسلل تبعيتهم شباب، نعمل حركة التسلل تبعيتهم، حركة التسلل تبعيتهم معلم. اوه يلا جيبك، تعالوا. لم تزبط طبعا يا شباب، الظاهر ما بتزبط. خلينا نجرب مرتين. حركة التسلل، قول لي هيك لما يتسلل معلم. ايه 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 هي لانه اساسا معلم هيك بتعرف الحركات. هذا شو هذا معلم، شو بشكل مباشر. تعالوا تعال تعالوا تعال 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 تعالوا تعال. الله يخرب بيتكم يا اخي، مالهم هذول معلم حبيبي والله. okay طبعا شباب كثير منكم عم بتسال مني عليكم شو شكل ال skin رح يكون، رح فرجيكم اياهم يا اساطير. هيك رح يكون شباب ال skin الاساسي اللي رح يكون يا اساطير. طبعا حبايبنا انا كثير متحمس هذا ال skin يا حبايبنا، صراحة يعني شكله نار معلم، لا بدل معلم skin H اوديتوريا معلم حبيبي. طبعا شباب متحمس كثير هذا ال skin شباب اللي اول ما ينزل يعني حيكون امور باللوز. so اعزائنا الكرام هيك بكون انتهى مقطع اليوم يا اساطير. عجبكم مقطع يا حلوين لا تنسونا بزر ال like وال share والمشاركة والبارتاج حبايبنا الكرام، تعطونا رايكم بالتعليقات يا اخي. التعاونات شباب يعني انا شباب انا من محبين هذه السلسلات وكل الاشياء يا شباب، ولما معلم اجي اتفرج عليهم عاشقهم، واجي بنفس الوقت بلعبه Free Fire انا بلعب والعب بنفس الوقت يعني يا اخي يا اخي خلاص معلم شيء باللوز والله حبيبنا والله يا اساطير. اشوفكم على خير. ياو يا boy يا boy يا boy يا boy.